أسعد الله أوقاتكم، أهلا ومرحبا بكم. لما مصر بدأت ترجع لمكانها الطبيعي في أفريقيا، وخاصة في القرن الأفريقي باعتبار تواجدها وجود تاريخي والعالم كله عارف كده، وإن مصر خرجت في التسعينات من القرن الأفريقي في الصومال بمؤامرة أمريكية. آه، بدأ العدو اللي شايف نفسه عدو الفتى المدلل يستقطب الرؤوس الكبيرة عشان يرجع يحافظ على مكتسباته من التورته اللي هو شايفها الافريقيه، خاصه في القرن الافريقي وتحديدا في الصومال. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي التقى بهذا الشخص، هذا الرئيس المصري. التقى الرئيس السيسي بحسن شيخ محمود، وسيادة الرئيس التقى به ونسقوا أمر ما على تواجد القوات المصرية في أثيوبيا، عشان في الصومال، عشان تحل محل القوات الأثيوبية الموجودة اللي كان قوامها تقريبا 11,000. واللقاء ده كان مسار جدل رهيب وكان ليه صدى غريب جدا يمكن تشوف. هو ده اللقاء اللي عمل ضجة وقلق، والسيسي طلع وقال ان الصومال دولة عربية واحنا مش هنسيب الصومال. ساعتها بدأت تحركات غريبة ومريبة عن طريق الإدارة الأثيوبية، والفتى المدلل اللي بياكل على كل الأطباق ده حاول يشتغل. هوبا راح طالع على مين بقى؟ المستغل الأكبر، وافتكر إن الدنيا إيه هتظبط معاه، وهوب راح طالع على لقاء اللي وحصل اللقاء المرتقب، وطلعت الأخبار، والصومال تشكر الصومال وأثيوبيا تشكر تركيا على مجهوداتها في إزالة الخلاف. لحد هنا الناس كلها تخيلت ان الصورة هتفضل ثابتة، وانه الفتى المدلل اللي بيضحك ده يعني انتوا لو خدتوا بالكم من ضحكة ابي احمد وضحكة حسن شيخ محمود، هتلاقوا انه فيها كده حاجة. تخيلنا احنا ان الموضوع انتهى والقصة خلصت، وان اثيوبيا موجودة فين؟ في الصومال. لحد بالامس مقلب حرامية، جلاشة، فيلم اتعمل. انا ما اقدرش اقول غير شابوه حسن شيخ محمود، شابوه. علقه وقلم، قلم قلم ملوش حل. ايه اللي حصل بقى؟ هقول له. خليك معايا بقى، هات كوبايه شاك وافهم اللي حصل. امبارح كان في مجلس الامن بيناقش الموضوع ده. شوف بقى اللي حصل ايه. هوب كرباج ورا يا اسطى، الصومال يرفض يرفض امبارح تواجد قوات اثيوبيه على ارضه. مجلس الامن يعتمد القرار. هوبا هوبا، راحت فلوسك يا صابر. ومش كده وبس، لا اصرار، لا وبيتهم اثيوبيا انها كانت تمول جماعات ارهابيه داخل اثيوبيا، داخل الصومال. هوبا، شابوه شابوه حسن شيخ محمود، شابوه شابوه، ضربة في الصميم. ومش كده بس، يعني لو جت نقول هو رفض خلاص، لكن القوات بقى اللي هتبقى موجودة جوه الصومال لحماية الأمن بتاعها تبقى مين؟ مين يا عم مجلس الأمن؟ اضرب يا معلم. يعني خلاص، يعني وافق مجلس الامن على القرار التابع للامن والتابع للاتحاد الافريقي بشان استبدال بعثه الاتحاد الافريقي الانتقاليه في الصومال ATMIS ببعثه جديده تسمى بعثه الاتحاد الافريقي لدعم واستقرار الصومال AUSSOM، مع استبعاد اثيوبيا من المشاركه. تم استبعادها. طب هيتم استبدالها بمين يا حبيبي؟ هقول لك هيتم استبدالها بمين. مصر يا حبيبي، مصر. مصر يا غالي هي اللي هتكون موجودة للفترة القادمة لمدة 12 شهر، ويتم اعتماد القرار خلال أيام. إيه رأيك يا أبو أحمد؟ ها؟ إيه رأيك يا أبو أحمد؟ بس الاتحاد الأفريقي تضم مصر
وعدنا إلى الوضع الطبيعي وسلامتها أم حسن والأخ إردو. يعني سلامتك والله، عملت اللي عليك وبارك الله فيك وشكرا. وتاني بقول لك يا مولانا حسن شيخ محمود، برافو برافو برافو. ألم ما بعده ألم، اداهم ألم علمهم فيه الأدب. تقدروا تراجعوا الكلام ده عشان تعرفوا الدنيا بتمشي ازاي والسياسة فيها ايه. كده القرن الأفريقي مؤمن لمدة سنة، بعيدا بعد طرد بكلمة طرد القوات الأثيوبية المتحالفة على تدمير السودان. ودي هيتم تجديد اعتماده في أغسطس 24 مفهوم عمليات خاصة بها مكون من 4 مراحل، والتي من المفترض أن تكون آخرها سنة كام؟ 29. باي باي أبو أحمد، سلم لي عليها. السلام عليكم.